هاو يتبعها. وشوفوا الميده تاع الزمان، جبنا لكم البنه تاع الزمان، وحطت لي الحلويات البسبوسه. وشوفوا بسم الله الكاطو رحبت بيا ترحيبه كبيرة. نقول لكم عمتي تاع يعني تاع زمان تعرف القيمة تاع هذا. عمتي الكاطو هذا المقروط تاع العروسة اللي حنا شفنا. الله يبارك، قدكم مقروط تاع العروسة كيما تاع سامية بنت اختي. شوفي شوفوا الله يبارك عمتي، شوفي قالتكم مي راحوا خطبوا عمتي فضيلة تاع. شوفوا الله يبارك. وهذا الكاطو تاع عمتي هذا اللي راه في يدي، شوفوا. وهذه البسبوسه كما تعرفوا. وعمتي حبتني نشرب القهوة. نعم لا راك تاع الجاج تاع القهوة، ما درتلكش السكريه. معليش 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 معليش، وتشك عزيز عمتي. الله غالب. وعمتي راهي مريضه اليوم، تجريها بعيد الشر عليكم، راهم منفخين تعرفوا راحت الجنازة. شوفوا المقروط الله يبارك، يعني مازال ما دقتو ميقاتكم تاع الخطبة. هذا المقروط هذا كيما تاع بنت اختي، كيما سامية تعرفيها، تعرف دير المقروط. جات سامية في ديك الوليمة الله يبارك، شفتها شفتها. ايه ما دارش المقروط. شوفوا يعني حبيت نقول لكم الميده تاع زمان، وفكرتني في البنه تاع ناس زمان. ورانا حين نشربوا قهوة مع عمتي فضيلة.